السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا ابطال؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل اي حاجة ما تنساش تصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وتعمل لايك واشتراك عشان نوصل 1000 في اسرع وقت. النهاردة معانا الجزء الثالث من سلسلة ازاي تبدأ تتفرج على انمي، واللي يعوز جزء رابع من السلسلة دي قول لنا في التعليقات. اول انمي معانا هو فيلم ماتيل، بيعتبر من افضل الانميات اثاره واكشن ومليانه بقصص حب الاخوه والصداقه والشجاعه والاخلاص. عشان كده الانمي ده مؤثر بشكل كبير، وعدد حلقاته 64 حلقه، وبتدور قصه الانمي عن الخيمياء والاخوين اللي عملوا تجربه محرمه، وواحد من الاخوه فقد دراعه والتاني فقد جسمه بالكامل، وفضلوا يدوروا على حجر الفلاسفه عشان يرجعوا اجسامهم. الانمي جامد واتفرجوا عليه ومش هحرق عليكم كتير. وتاني انمي معانا هو كينغان اشورا. الانمي ده تصنيفه اكشن واثاره وكل اللي قلبك يحبه، وبتحكي قصة الانمي عن المقاتل توكيتا اوهما اللي بيحب القتالات، وبينضم لشركة كبيرة عشان يقاتل باسمهم في مباراة كينغان، وبيدخل بعدها بطولة كينغان حياة او موت. واول مرة نزل الانمي كان عام 2019، وبيتكون من جزئين، عدد حلقاته 36 حلقة، والجزء التاني لسه نازل من كام يوم. والانمي ده انصحك انك تتفرج عليه لانه جامد قوي. وتالت انمي معانا هو كود جيس. بيدخل الانمي ده من ضمن تصنيفات مسلسلات الاكشن والدراما، وبتدور قصته عن الفتى لولوش اللي بيعيش في اليابان، وكانت اليابان ساعتها محتلة من بريطانيا، وكان بيحاول يحرر بريطانيا من الحكم الفاسد. وتم اصدار الانمي عام 2006، وهو مكون من جزئين، وبيحتوي على 54 حلقة. وبرضو الانمي ده جامد جدا جدا جدا، وانصحك ان انت تتفرج عليه، يعني فاهم، مفيش بعد كده. وبس كده تكون خلصت حلقة النهاردة. ما تنساش بقى اللايك والاشتراك وفعل زر الجرس عشان توصلك الفيديوهات الجديدة. وسلام.